السلام عليكم متتبعي الكرام، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نديكم معايا في جوله لاقدم موقع اثري بالمغرب اللي هي مدينه وليلي، او كما تسمى باللاتينيه فولوبيليس. فكنتمنى هذه الزياره تنال اعجابكم. خليكم معايا نكتشفوا هذا الموقع، وغادي نعطيكم نبذة فقط بسيطة على التاريخ ديال هاد المدينة أو لهاد القرية بالنسبة للناس اللي ما عمرهم زاروها ولا عمرهم قراو عليها. نحاول نقرب لكم الصورة ولو جزئيا. يلا هو معايا. بالنسبة للأثمنة أو لا الدخول ديال هاد الوليلي 30 درهم للكبار والصغار 10 دراهم والأجانب 100 درهم. وبالنسبة نهار الجمعة والأعياد الوطنية والدينية الدخول بالمجان. مرت الكثير من الحضارات على هذه المنطقة، أبرزها الحضارة الرومانية التي ظلت فيها لفترة طويلة من الزمن. صراحة أنا جيت لهاد وليلي أول مرة كنجي ليها وعجبتني بزاف. كنتمنى أنكم تجيو تزوروها وتشوفوا التاريخ ديال هاد وليلي أو المآثر التاريخية ديال وليلي. تتميز مدينة وليلي باحتوائها على الكثير من التضاريس الطبيعية مثل الأراضي الخصبة ومصادر مائية وموارد طبيعية، وكل هذه العوامل شجعت الرومان على الاهتمام بشكل خاص. والمعالم التاريخية في مدينة وليلي جعلتها بمكانة سياحية كبيرة، حيث يأتي إليها السياح من كافة أنحاء العالم. وكذلك يضم موقع وليلي عدة بنايات، ومن ضمن البنايات التي اشتهر بها هذا الموقع منزل الفتى الجميل، قوس الناصر، معبد الكابيتول والمحكمة. وتوجد عدة أحياء سكانية ذات منازل مزينة بلوحات الفسيفساء. كنتمنى هاد المعلومة تكون نالت الإعجاب ديالكم. كنتمنى كذلك هاد الفيديو أو لا هاد الجولة تكون نالت الإعجاب ديالكم كذلك. خليكم معنا فيديو من الأول حتى الآخر، ما تمشيو فين، فرجة ممتعة. I remember 25 years ago, I'm from the village. I remember there used to be no olive tree on this side. Most used to be like the back side, only flat land. So this area here is the forum, like we call the agora. So the forum, like a public place, marketplace, where people they used to meet, and it used to be, decorated with a lot of statues on these pedestals. Most they have, Latin writing. Is about the emperor or about very important functionalities. Used to be marble and stone statues. Most of them have been destroyed. The ways are left are in museum, and the museum here are doing some renovation. And here this is called the auditorium, like the podium it was.